السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتي. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة، فعلوا الجرس، ديروا لنا j'aime la vidéo، ربي يحفظكم ان شاء الله. شوفوا اسعار السيارات المستعملة في الجزائر لنهار اليوم. عندنا سوزوكي ماروتي زان سنة 2005، هذا عطاولو 62 مليون. نشوفوا les photos تاعها ومن بعد نشوفوا المواصفات. هذه من l'arrière، ال toit حايل شوية. هذا الموتور تاعها، l'intérieur، وهذه كيف دايرة من برا. شوفوا واش فيها هذا الزان، moteur essence 1.0 لتر بقوة 68 حصان، ماشية 220,000، سنة 2005، فيها la clim، l'alarme و les vitres électriques. مولاها يقول moteur suspension والبنوات، الصالون مغلف، كلشي مريقل، la tôle، clim، صبيغة capot l'aile gauche، و raccord في الباب من تحت، وعندها شوية عند les tasseaux مخدوم على رشاوة، يقول مازالها مليحة، وصبيغة تاعها ماشي معفونة، les rangements صافيين تاع كسيبة. راهي في تيزي وزو. رقم الهاتف 06 64 78 68 86، وعطاولو 62 مليون. شوفوا السيارة اللي بعدها، داسيا لوغان سنة 2011، كما راهي تبان معنا هنا هكذا. هذه l'intérieur تاعها، الموتور، ماشي 485,000. هذو ضربات دوك نشوفوها. فيها moteur 1.4 essence 75 حصان، climatisation، سيارة نظيفة، موتور 10/10. راهي في باتنا. رقم الهاتف 06 72 27 34 58، وعطاولو 120 مليون. خاوتي ما تنساوش، ربي يحفظكم، اشتركوا معنا في القناة وفعلوا الجرس وديروا لنا j'aime la vidéo باش كل يوم نجيب لكم جديد. فولكسفاغن بولو سنة 2012 style، كيما راهي تبان معنا في les photos. هذه على ال côté، هذه l'intérieur تاعها نقية، وهذه من l'arrière. هذا البولو فيها moteur 1.4 essence 85 حصان، ماشية 384,000، فيها la clim، l'ABS، les rétroviseurs électriques، l'alarme، صبيغة فيها l'aile avant côté gauche و raccord في l'aile arrière. ال moteur وال suspension الله يبارك. راهي في الجزائر العاصمة. رقم الهاتف 06 60 08 22 25، وعطاولو 150 مليون. كاينة نيسان ميكرا سنة 2011 CT، كيما راهي تبان معانا هنا. هذه l'intérieur تاعها، هذه من l'avant، الله يبارك نقية. هذه فيها موتور 1.3 essence بقوة 80 حصان، ماشية 80,000 على حساب راهو يقول مولاها، سنة 2011، راهي في تبسة. رقم الهاتف 05 53 68 03 15، وعطاولو 110 ملايين. وكاينة هذه نيسان صاني سنة 2009، كيما راهي تبان معانا هنا. فيها القرعة تاع الغاز. هذه فيها موتور 1.3 essence، فيها القرعة تاع الغاز، ماشية 383,000. راهي في ولاية مستغانم. رقم الهاتف تاع مولاها 07 78 60 66 51، وعطاولو 100 مليون. داسيا لوغان سنة 2006 كيما راهي تبان معانا هنا. هذه من l'arrière، هذه من l'avant. هذه l'intérieur تاعها. هذه فيها موتور 1.4 essence، 75 حصان، فيها القرعة تاع الغاز، ماشية 397,000. مولاها يقول فيها تقريب حزام مخدومة والقرعة تاع الغاز 2019. هاي في تيبازا. رقم الهاتف 06 56 35 92 45، وهذه عطاولو 113 مليون. هيونداي اكسنت سنة 2006 GLS، هذه مولاها عطاولو 130 مليون. نشوفوها كما راهي تبان معانا هنا. هذا ال capot تاعها، هذه من تحت، فيها القرعة تاع الغاز. هذه l'intérieur نقية. هذه من l'arrière، فيها موتور 1.5 essence، 91 حصان، فيها القرعة تاع الغاز. مولاه يقول موتور مبلومبي، ماشية réel، كل شي جديد، الصبيغة فيها الغاز، 2023، عطاولو 130 مليون، وال numéro téléphone تاعو 06 70 28 36 42، وكما قلنا عطاولو 130 مليون. نزيدو نشوفو سيارة واحدة أخرى، نشوفو هذا السينيك، رونو سينيك سنة 2004 كما راهي تبان معانا هنا، ماشية 292,000. نشوفو بسرعة واش في هذا السينيك. موتور 1.5 dCi تاع كونغو 2014، ماشية 300,000. هذه la tôle تقريبا، la tôle فيها aile avant côté chauffeur معاود، باب côté chauffeur مسبوغ، و la malle فوق ال matricule مسبوغة. moteur nouveau تاع كونغو 1.5 dCi 2014، frein à main ما يخدمش، toit ouvrant فيه قفلة لازم تبدل، و la clim يمشي. راهي في البويرة. رقم الهاتف 07 79 16 15 87، وعطاولو 115 مليون. ما تنساوش خاوتي اشتركوا معنا في القناة، فعلوا الجرس وديروا j'aime la vidéo. ربي يحفظكم ان شاء الله.